التنفسي وغيرها بحضور الدكتور خبير من المكسيك في جراحات الأنف. الطرق العلاجية التفاعلية لعلاج الشخير والانسداد التنفسي كانت عنوان ورشة العمل التي نظمها قسم الأنف والأذن والحنجرة بطب المنصورة بحضور البروفيسور رودولفو لوجو رئيس الأكاديمية المكسيكية لجراحات الأنف والأذن والحنجرة، والذي قام بإجراء 4 جراحات تضمنت جراحات حديثة في علاج الانسداد التنفسي بحضور شباب الأطباء من جامعة المنصورة والجامعات الأخرى، وتم نقل العمليات عبر الفيديو كونفرنس. المجال بتاع جراحات الامراض النوم والشخير هو مجال جديد ولسه بينمو في الفتره دي في العالم كله. هو مبسوط ان في هنا ناس في مصر كتير بدات تشتغل في مجال جراحات النوم. هو اللي جاي هنا بيعمل عمليات جديده في مجال جراحات النوم والشخير. اول عمليه عملها النهارده كانت حاله عندها انسداد في مجرى التنفسي، في اخر مجرى التنفسي للجهاز التنفسي العلوي، وهي انسداد على مستوى الحنجره. ودي حاجه من الحاجات الصغيره جدا او الحاجات المهمه جدا في جراحات النوم دي. هو عمل لها الحاجه المطلوبه ليها ان هو وسع المجرى التنفسي على مستوى الحنجره. الحاله ما كانش تقدر تستحمل الجهاز التنفسي اللي بتوع الصدر مديهولها. هي الوقت تقدر ان هي تتنفس كويس، تقدر ترجع للجهاز لو هي عايزه تستخدم الجهاز التنفسي بتاع الصدر تاني. أشار الدكتور أحمد السبكي مدرس الأنف والأذن والحنجرة والمشرف على ورشة العمل أنها تهدف إلى تدريب شباب الأطباء على كل ما هو جديد في مجال جراحات الانسداد التنفسي والشخير. اسم الأنف والأذن في طب المنصورة معني بشدة بجراحات الانسداد التنفسي، لأن الحقيقة الشخير والانسداد التنفسي هو مرض ذو مضاعفات خطيرة، حتى بقى بيطلق عليه القاتل الصاخب. الحمد لله احنا عندنا في اسم الأنف والأذن هنا بتجرى جميع الجراحات المتعلقة بجراحات الشخير والانسداد التنفسي منذ سنوات طويلة. الجراحات دي مش جديدة عندنا، ولكن هو في نهضة في العالم كله في هذه الجراحات. من هذا المنطلق في تبادل تعاون بين الخبراء المصريين في جامعة المنصورة والخبراء الأجانب. بنروح لهم احنا نجري بعض الجراحات، بيجوا لنا هم، بنتبادل الخبرات. يعني ممكن يوم طويل زي ده لو احنا استفدنا حاجة جديدة واحدة فيبقى ممتاز جدا. لو جراح واحد ما كانش بيجري العمليات دي، ما كانش بيقدر يساعد مرضاه اللي بيعانوا من المشكلة دي يقدر، فده يعتبر قمة النجاح. وأشار شباب الأطباء أن هذه الجراحات تعد إضافة لهم، وذلك من خلال الاستفادة من الخبرات التي يتم تدريبهم عليها سواء في الداخل أو الخارج بغرف العمليات وعبر الفيديو كونفرنس. موضوع الشخير ده له نواحي كتيرة أو فرايتيز أو اختلافات كتير في الحالات، وطبعا شيرنج اكسبيرينس، او ان احنا نشارك الخبره دي او اراء حد زي دكتور رودولفو، ده حاجه مهمه جدا. هو يعتبر من اكبر جراحين الشخير في المكسيك، فوجوده هنا طبعا نشوف رايه في الحالات والتكنيك اللي هو بيشتغل بيه طبعا يفرق معانا كريزيدنس او ناس لسه بتتعلم جديد كتير. يعني فايدة الناس اللي بتيجي من الأجانب، الناس اللي بتيجي من بره والكلام ده بيضيف كتير لخبرات الأطباء الشباب والأطباء الصغيرين، بالذات في المجالات اللي لسه بتنمو في جراحات الأنف والأذن والحنجرة. دلوقتي ما عادش بقت مجال الأنف والأذن والحنجرة بقى مجال واسع، بدأ يظهر فيه حاجات جديدة كتير زي مجال جراحات أمراض النوم والشخير اللي موجود عليه الدورة بتاعت النهارده وامبارح. تبادل الخبرات ما بين الناس هنا في مصر، ان احنا بنروح لهم او ان هم يجوا لنا، والعالم كله ده بيسري المجال كتير وبيساعد على تطور المجال ويسرع من التطور في العمليات بتاعته. الاستفادة من الخبرات الأجنبية في مجال الأنف والأذن والحنجرة يأتي في إطار دعم شباب الأطباء بالخبرات التي تأتي إليه من الخارج أو من الداخل من الجامعات المصرية، وذلك ليعود بالفائدة على المرضى. لقناة الدلتا، نادية النادي. في جامعة المنصورة أيضا وتحديدا في كلية الطب، فقد نظمت بقرية أويش الحجر بمركز المنصورة قافلة طبية علاجية بجميع التخصصات، وذلك بحضور رئيس الجامعة، وقد تم الكشف على أكثر من 2000 حالة، وتم تحويل عدد كبير إلى مستشفيات جامعة المنصورة. أما في محافظة المنوفية
فقد ناقشت لجنة الجودة الصحية بمستشفيات معهد الكبد القومي بجامعة المنوفية في اجتماعها التقييم الذاتي للمستشفى ونتائجه ونقاط الضعف والقوة وأوجه تحسين الخدمة الصحية المطلوبة. كما تم الاتفاق على تشكيل اللجان الرئيسية والمستحدثة داخل المستشفى، وعلى رأسها لجنة سلامة المرضى ولجنة للصيانة وللسلامة البيئية. في محافظة المنوفية أيضا استضافت كلية الآداب بجامعة المنوفية اللقاء الجماهيري الذي نظمه الاتحاد العام لنساء مصر، وذلك برئاسة الدكتورة سماح سعد، بعنوان القضايا المجتمعية